الصحة المستدامة. سونيتا ناظر. أرحب بكم مستمعينا في هذه الحلقة الجديدة من الصحة المستدامة. أرحب بضيف جديد ينضم إلى لائحة أطباء الصحة المستدامة لكي يساهم معنا في مهمة التوعية والوقاية والتثقيف الطبي من مونتي كارلو الدولية. دكتور ستيفن الحلو، الاختصاصي في أمراض القلب وتمييل شرايين القلب والتنويم الإيحائي أو العلاجي، هو يمارس مهنته هنا في باريس. سعداء أن تكون معنا دكتور ستيفن، أهلا وسهلا فيك. ميرسي بوكو، كلك ذوق وبشكرك على عزيمتك لألي. شكرا، نحن سعداء أن تكون معنا. هذه هي المرة الأولى التي نستضيفك، وطبعا الموضوع هام جدا. هل يساعدنا التنويم الإيحائي في التوقف عن التدخين، خاصة وأن هناك مشاكل صحية كثيرة تنجم عن التدخين؟ يعني أنا لا أقدم ملف طبي واحد سوى عندما يقول لي دائما الأطباء إن التدخين هو مشكلة لأمراض القلب، للسكتة الدماغية، للشرايين، للبدن، للجهاز الهضمي، للجهاز البولي. يعني مشكلة كبيرة التدخين. ربما هناك أشخاص غير مدركون بعد أن التدخين مشكلة. في البداية نود أن نعرف منك، هل فعلا التنويم الإيحائي أو العلاجي هو تقنية نافعة ناجعة للتوقف عن التدخين؟ أولا معك حق، التدخين مشكلة كبيرة بمجال الصحة العامة، إن كان من ناحية مشاكل القلب أو مشاكل الشرايين أو مشاكل الدماغ. فلذلك هذه المشكلة الأطباء حاولوا يلاقوا عدة حلول لهالإدمان على التدخين. صحيح أنه بقلب السيجارة في مواد بتخلي الإنسان يضل مدمن على الدخان وبصعوبة يقدر يتخلى عن الدخان. مشان هيك عدة طرق حاولت الطب يساعد العالم ليوقفوا عن التدخين. إحدى هالطرق هيدي هو التنويم الإيحائي. كرمال هيك أنا كطبيب قلب كنت كل يوم عم واجه هالمشكلة هيدي مع مرضاي للاقي لهم حل لساعدهم ليوقفوا عن الدخان، لأنه المريض بيقول أنا حابب وقف يا حكيم بس ما عم بقدر، وهيدي بنسمعها كل يوم. كرمال هيك التنويم الإيحائي هو علاج فعلا نافع وفعلا عم يعطي نتائج مذهلة. حتى أنا كل يوم بتعجب من النتائج، أنه كيف المريض بيرجع بعد جلسة أو جلستين وماكسيموم 3 بيقول لي حكيم خلص أنا الدخان ما بقى بيعني لي شيء. فلما اكتشفت هالعلاج هيدا تخصصت فيه وعملت شهادة مخصصة بالتنويم الإيحائي، وكتر خير الله كل يوم بلاقي نتائج، وفعلا المرضى بيرجعوا بيقولوا لي حكيم. وتشعر بالرضا الذاتي. أكيد، تشعر أنك عم تنجح في مهمتك الإنسانية. نعم، وعم نعطي يعني خدمة لهالمريض يلي هو عم بيحاول كل يوم يوقف وما عم يقدر يوقف التدخين. يعني نفهم منك أنه في السيجارة جرعات معينة مدروسة لكي ندمن دون أن تقتلنا دفعة واحدة على أكيد دفعات. أكيد تقتلنا على مراحل. إذن شكرا دكتور ستيفن على هذه المقدمة. سننتقل إلى دراسة اليوم. دراسة تحذر من تدخين سيجارة واحدة يوميا. الصحة المستدامة. سونيتا ناظر. إذن ذكرت دراسة حديثة أن المدخنين في حاجة إلى الإقلاع عن التدخين بدلاً من خفض عدد السجائر التي يدخنونها. وشددت الدراسة التي أصدرتها مجلة PMG العلمية مؤخراً على أن تخفيض عدد السجائر اليومية تهدد بالإصابة بأمراض السكتة القلبية والسكتة الدماغية. وقال الباحثون إن الأشخاص الذين يدخنون سيجارة واحدة يومياً لا يزالون أكثر عرضة للإصابة بأمراض القلب بنسبة 50%، بينما احتمالية إصابتهم بالسكتة الدماغية تصل إلى 30% أكثر من الذين لم يدخنوا أبدا. وأشاروا إلى أن الرجال الذين يدخنون السجائر بشكل يومي لديهم خطر أعلى بنسبة 48% من الإصابة بأمراض القلب التاجية، و25%
أكثر عرضة للسكتة الدماغية من أولئك الذين لم يدخنوا أبدا. أما بالنسبة للنساء فكانت احتمالية إصابتهن بالأمراض أعلى، إذ أن 57% منهن مهددات بالإصابة بأمراض القلب و31% بالسكتة الدماغية. وأوضحت ديبورا آرنوت وهي المديرة التنفيذية للجمعيات الخيرية للصحة أن الإدمان على النيكوتين هو الذي يدفع الناس للتدخين، ولكن القطران المتواجد في دخان السجائر هو الذي يسبب الأضرار الجسيمة. وأشارت إلى أن السجائر الإلكترونية تشكل ضررا أقل، ولكن هذا في حال أن تم الإقلاع عن التدخين تماما. الصحة المستدامة. سونيتا ناظر. إذن دكتور ستيفن، هذه دراسة حديثة جدا، يعني منذ أيام صدرت. هل أنت مع هذه الدراسة؟ هل فعلا حتى سيجارة واحدة مؤذية؟ إيه أكيد، لأنه أولا لما منبلش بسيجارة واحدة ننتهي بعلبة كل يوم. يعني عندي كتير مرضى بيقولوا لي بس ناخد سيجارة واحدة خلاص رجعنا وقعنا بالإدمان، ورجعنا بعد فترة رح نوصل للعلبة. وهيدي دراسة مثل ما تفضلتي وقلتي حديثة جدا وظهرت من كم يوم، يعني بعد كذا دراسة، وكل الدراسات بتقول انه فعلا التدخين مضر، رغم انه اوقات بالدعاية بيقولوا لا منه مضر وهيدا شيء منه مثبت. هلا صار في كذا دراسة علمية من كذا سنة واخرها هالدراسة هيدي بتثبت انه فعلا التدخين مضر مؤذي ومميت، وعند الرجال وعند النساء. فمعك حق تضوي على هالدراسة هيدي، لأنه فعلا الدخان مؤذي للصحة، وإنه النيكوتين هو اللي بيخلينا ندمن، ولكن القطران يلي بيقتلنا. صح 100%. كرمال هيك بعض الأحيان قبل ما ندخل بالتنويم الإيحائي كنا نعطي المريض دوز النيكوتين يلي بحاجة لجسمه، يعني المريض بده يوقف بس ما عم يقدر لأنه عنده إدمان جسدي على النيكوتين. دونك في علكة نيكوتين، في باتش نيكوتين تنجب له النيكوتين يلي بحاجة له جسمه، وإلا المريض بيكون فعلا كتير تعبان بحالة التوقيف عن الدخان بشكل مفاجئ هيك. دونك في نيكوتين منه مضر، منجيب له نيكوتين بالباتش لكن يوقف عن الدخان لا ما يأذي جسمه بالقطران وبقية السموم الموجودة بالسيجارة. هناك سموم أخرى غير أكيد القطران؟ في أكثر من 100 سم موجود. في عدة دراسات بتبين عدة السموم يلي منتنشأها يلي مؤذية، مش بس للقلب، للشرايين، للرواية، للدماغ، لكل الجسم. فكل هالسموم هيدي هي المؤذية، بينما النيكوتين بحد ذاته منه مؤذي. مشان هيك فينا نعطي نيكوتين بوصفة طبية لا يقدر المريض يوقف الدخان، لا نعوض عن الإدمان بالنيكوتين يلي هو بيخلي له العلاقة تكون علاقة إدمان جسدي مع السيجارة. نعم، شكرا على التعقيب دكتور ستيفن. إذن نعود إلى تقنية التنويم الإيحائي للتوقف عن التدخين. أنت تخصصت إذن بالتقنية عندما رأيت ولمست أنها نافعة وتساعد مرضاك الذين لديهم مشاكل في القلب للتوقف عن التدخين. إذن كيف نبدأ أول جلسة؟ هل المريض يجب أن يكون إيجابيا، يجب أن يتفاعل معك حتى لا يفشل؟ صح، معك حق. التنويم الإيحائي هو يعني بيكون في أفكار سيدة إنه التنويم الإيحائي فينا نفوت على عقل الإنسان وفينا نطلب منه يعمل إشياء ما إنه حابب يعملها. هيدا شيء يروح يسرق خطأ بنك مثلا. صح لأنه بالتنويم الإيحائي الاستعراضي بالشو، يعني بالسينما أو على المسرح فالمنوم بيحط الشخص هالأشخاص هيدي بحالة تنويم إيحائي وبيطلب منهم يعملوا أمور يعني أوقات بس تيضحك الجمهور. نحن بالتنويم الإيحائي الطبي يستعمل بضمن كادر طبي مع الاحترام للشخص، للاحترام للمريض. وهالتنويم هيدا بيكون ضمن بروتوكول محدد، مثلا التنويم بدواء البنج، مننوم المريض تلقائيا على مهلنا، وبعدين بس تخلص العملية مثلا بنرجع منوعيه
تا يوعى المريض ويرجع على وعيه الكامل بكل احترام للشخص وبكل انتباه طبي للشخص يلي عم يكون تحت التنويم الإيحائي. هلأ التنويم الإيحائي بده يكون بالأساس المريض مقرر يوقف التدخين، يعني يكون عنده إرادة صلبة للتوقف عنه. مش بس إرادة، لا، بده يكون هو أخذ القرار أنه يوقف الدخان. يعني إذا مريض منه أخذ قرار يوقف التدخين، مش ممكن حدا يقدر يجبره يوقف تدخين. حتى بالتنويم الإيحائي بالتنويم صح أكيد قد يفشل، يعني يفشل أكيد. نعم. 100% التنويم الإيحائي فشل إذا المريض هو منه مقرر يوقف الدخان. كرمال هيك التنويم الإيحائي برجع جمربات، يعني برجع بعيد انه التنويم الإيحائي ما فينا نخلي مريض او شخص يعمل شيء منه حابب يعمله. نعم. التنويم الإيحائي إذن هو مكمل للقرار الذي أكيد. يأخذه الشخص. صح. هيدي منساعده، منعطيه أداة لنسهل له تنفيذ قراره. نعم. يلي هو يكون مقرر انه يوقف التدخين، منساعده ليوقف عن التدخين. نعم. كيف نساعده؟ هيدي هي التقنية اللي بدنا نوصل لها. إذن أنا ربما مدخنة كبيرة شريها، أتيت إليك قلت لي عندي مشاكل في القلب، أخذت قراري بالتوقف عن التدخين. كيف تجري الجلسة الأولى دكتور ستيفن؟ هلأ المبدأ تبع التنويم الإيحائي هو بيعتمد على العمل مع العقل الباطني للشخص. العقل اللاواعي. يعني شخص، كل واحد منا عنا العقل الواعي يلي هو بإرادته بيقرر يعمل هالعمل أو هالعمل أو هالعمل، لكن في العقل الباطني أو العقل اللاواعي يلي هو بيتكون من لما بيكون الشخص جنين ببطن أمه وبيكبر معه. هالعقل الباطني بيكون مخزن كل الذكريات، بيكون مخزن شخصية الإنسان، بيكون يعني مثل ما بيقولوا الآيسبرغ يلي مخبى تحت المي، جبل الجليد يلي هو تحت المي في أعماقنا. وبهالعقل الباطني بيكون القرارات الكبيرة. يعني فرويد كان يقول كيف فينا نفوت على العقل الباطني لما الشخص بيغلط غلطة عفوية، منعرف شو فكره، شو جوا باطنته هي. يعني شو الذي تعكسه هذه الفكرة أو هذه الغلطة. صح. أو هذا الفعل. صح. هلأ لما بيكون عنا إدمان بهالشكل هيدا، بيكون العقل الباطني ما بده يوقف عن الدخان، بيكون في إدمان. يعني بيكون في مشكلة بالعقل الباطني، هو بده يضل يدخن. الشخص بإرادته بيقول أنا بدي أوقف دخان، لكن عقله الباطني في مقاومة بقلب فكره الداخلي الباطني وبيفتح لا تلقائيا لا شعوريا علبة الدخان وبيولعها. وكل يوم بيقولوا لي المريض، بيقول لي من غير وعي عم دخن، يعني من دون أنا قررت أنه وقف الدخان لكن ما عم بقدر. دونك في هالصراع بينه وبين ما نسميها نزعة أو هالحاجة الباطنية ليدخن. كرمال هيك بالتنويم الإيحائي بس الشخص ينام ووعيه العقل الواعي من نايمه على جنب، من الهي بأمور النفس أو بغير شيء، فينا ناخد اتصال مع العقل الباطني. والطرق الحديثة اللي هي طرق أكتر شيء فرنسية عندها نجاح عالي بالتنويم الإيحائي، وهي هو بنتصل مع العقل الباطني وبنقول له نحن عنا كل ثقة فيك، أنت بتعرف شو المنيح وشو المش منيح لهالشخص لحالك، أنت رجلج الموضوع. المريض بيوعى بكل بساطة، بكل راحة نفسية، بيرجع بعد جمعة بيقول لي ما طلع على بالي دخن، انا ما بقى عندي هالحاجه اني دخن. دونك ويبدو انه هذه نعم. الطريقه عذرا التنويم الايحائي والعلاج اليوم تستعمل ايضا في مجالات التغذيه، خاصه الاشخاص الذين يعانون من شراهه في الاكل. صح. ويبدو انها تنجح لانك صح. تحدثت عن المدرسه الفرنسيه. صح يعني انا كمان عندي كم مريض عندهم هالمشكله بالاوبيزيتي، وعندهم هالمشكله بالسمنه البدانه
سنة وعندهم هالتصرف انه ما بيقدروا يعملوا كنترول على جسمهم، بتفتح البراد وبتصير تاكل مع انه ما بدها هي الشخص المريضة. دونك فينا كمان نشتغل، بتاخد وقت اكثر من ادمان عن التدخين، لانه بيكون في عوايد مكرسة بقلب مرسخة، لكن كمان بنقدر نوصل لنتيجة لنخفف هالتصرف هيدا يلي هو تصرف لا واعي، يعني بيجي من العقل الباطني. كمان مثلا في بالفوبيا عند مرضى مثلا ما بيقدروا يفوتوا بمكان نعمل لهم فحص سكانر او الرنين المغناطيسي، على من هناك مشكله في الرنين المغناطيسي كالمصعد كالطائره. يعني عندي مرضى بدي اعمل لهم انا صوره ERM رنين مغناطيسي للقلب، بتاخد نص ساعه بقلب المكنه. واي مريض بيكون عنده فوبيا من الاماكن المغلقه، بعمل له جلسه او جلستين بالتنويم الإيحائي، بفوت على المكنة، بيعمل هو أوتو إبنوز وبيفوت على المكنة. تنويم ذاتي، فينا نعمل تنويم إيحائي ذاتي. أكيد نعلمه التكنيك وبيتمرن فيها بالبيت. بس يفوت على مكنة التصوير المغناطيسي، بيفوت بيرجع بيقول لي التمرين اللي اعطيتني اياه حكيم ما لحقت خلصه، كان خلص الفحص يلي هو اخذ نص ساعه. هل من الممكن ان تنفع ايضا هذه التقنيه للتخلص من مشاكل النوم، اضطرابات النوم؟ في بعض الاحيان كمان المريض بيعمل اوتو إبنوز وبينام. بيكون مرتاح. كيف يعني تبدا جلسه التنويم الذاتي؟ هلا التنويم بس لنشرح اكيد نحن كمان عم نصور الحلقه فربما نستطيع ان اوكي. التنويم الايحائي يعني هي اكثر شيء بتكون معتمده على الاسترخاء، على بياخد مبادئ السفرولوجيا واليوغا، يعني 100% على التنفس، على الاسترخاء، وبيفوت المريض بما يسمى نوم واعي. معناتها المريض منه نايم، لكن نوم اليقظة. اليقظة مزبوط. بس لما يفوت بهالمرحلة هيدي من نوم اليقظة، ساعتها نحن ببلش العمل العلاجي لحتى نقدر نعطيه سوجستيون أو ما يسمى إيحاء لحتى نتواصل مع العقل الباطني 100%. فالجلسة كيف الشخص من الممكن أن يخاطب عقله الباطني هو بنفسه؟ في التمارين، إذا اشتغل على جسمه واشتغل على تنفسه واشتغل على الاسترخاء دغري، بس يكون عنده ويتمرن ومنعوده يعمل اوتو إبنوز، ساعتها بدغري بسرعة بيفوت بهالوضعية النوم الواعي وبيسترخي. ياما في مثلا تستعمل اليوم عند السبورتيف دو هو نيفو، الرياضيين المحترفين بيفوتوا بهالنوم الإيحائي لحتى يستعملوا كل طاقتهم الداخلية تا يكونوا على أرض الملعب بالبرفورمانس العالي. دونك التنويم الإيحائي عنده هالإمكانية، الشخص يقدر يفوت ويوعي من جسمه إمكانياته يلي هي باطنية. ويبدو أنه عندنا إمكانيات كثيرة لا نستعملها، لا نستعمل 10% ربما 100%، لأنه العقل الواعي ما عنده هالكاباسيتي هيدي، ما عنده هالقدرة، ما عنده هالكفاءة. لكن بالعقل الباطني نحن جمعنا كل استوار تبعنا مخزون كبير. يعني مثلا بعطيك مثل، إذا واحد تفركش مثلا، العقل الواعي ما بيلحق يقول إذا بحط هالإجر قبل هالإجر تلحق حالي مقلب. العقل الباطني بيقول له للعقل الواعي أسرع، خليني استعمل، وهو بيتصرف لحتى ينقذنا بهالحالات هيدي. كرمال هيك المريض يلي بيكون مثلا بحالة تادو شوك، حالة صدمة، إذا كان جاي على حالة الطوارئ مثلا بالأوبيتال بحالة صدمة، بيكون هو بوضعية نوم إيحائي نيجاتيف، سلبية. دونك هذا يعني المريض فيني افهم منك عندنا حالتان من النوم الإيحائي، من الممكن أن تكون إيجابية أو سلبية، صح 100%، حسب الوضع الذي نعيش فيه 100%. صح أكيد. يعني مريض عمل حادث شوك قوي، أو مريض عنده أوجاع مزمنة. هالأوجاع المزمنة بتفوته بحالة إيحاء نيجاتيف، سلبية. نحن بنجي بالتنويم الإيحائي نقلب هالنيجاتيف للبوزيتيف، والمريض من سلبي بتحولوه من سلبي إلى إيجابي. هذا يفسر كيف يستطيع الشخص فيما بعد الذي يعيش مثل ما ذكرت آلام مزمنة يتعود على هذه الآلام أو تصبح أخف. صح، هو بيغير المعطياته مثل الكمبيوتر. صح، بيغير البرسبشن
نعم. البرسبسيون نعم. لهالاوجاع هيدي، كيف ندرك آلامنا. صح. نعم. مثلا التنويم الايحائي لما نعمل عمليه جراحيه تحت التنويم الايحائي في بعض الحالات يبدو انه اليوم نقوم بها. صح لنخفف الوجع. بنطلب من العقل الباطني انه يحس الوجع بشكل مختلف. مثلا بحسه بشكل ايجابي، انه مثلا عم يتشمس تحت الشمس وبحس الوجع كحراره ايجابيه، كما عم ياخد كله بالايحاء. وهيك المريض هالاكسبيرينس وهالتجربه يلي لازم تكون سلبيه اذا كانت عمليه او عمليه جراحيه او صدمه سلبيه، بنحولها لايجابي. من هم الأشخاص من بعد خبرتك نعم. دكتور ستيفن، من هم الأشخاص الذين يقاومون، الذين لا يتجاوبون مع عملية التنويم الإيحائي؟ صح. هلا في يمكن الأشخاص يلي عندهم إشياء كتير يخبوها؟ لا، لأنه بالتنويم الإيحائي ما بنسأله شيء للمريض. بالتنويم الإيحائي بالنسبة للبسيكاناليز والتحليل النفسي بنطلب من المريض ما يحكي شيء. نحن ما بدنا نعرف شيء عن خبرية المريض وعن الاستوار تبعه وعن تاريخه. نحن بنطلب من دماغه اللاواعي يرجلج الموضوع من دون ما ندخل بالتفاصيل هيدي. دونك المريض في ما يخبرنا شيء أبدا. عندي مريض مثلا وقف التدخين منه لوحده من دون ما يحكي ولا كلمة، ما طلبت منه يفسر لي ولا موضوع. هناك احترام لخصوصياته، أكيد. لقصته الشخصية، لا تريدون معرفة أي شيء أبداً. عنه، فقط أبداً. التحدث مع عقله الباطن للتوقف عن التدخين. وبنطلب منه هو يرجلج الموضوع. إلى جانب ذلك، هلا إذا في شخص، بعض الأشخاص جاني هذاك اليوم مريض بده يعمل تحدي، عم يعمل تحدي إنه فعلا بيبين دغري. يعني المريض يلي هو منه جاي مقتنع ومنه جاي فعلا تنساعده بيبين دغري. فقلت له ما له لزوم، لانه ظاهر. كيف تشعر بذلك؟ اعطينا مثل. إيه، لانه مثلا انه بطريقه انه حكيم، عرفت انه كنت معالج له صديقه وعرفت وانا خلص مستعد وبدك تنيمني وكذا، بطريقه طرحه للموضوع. وجربنا السيانس، بيّن انه ما كان يفوت بهالنوم الايحائي. قلت له عندك مقاومة وجاي تعمل انه تحدي انه هالمكان ربما لانه يظن انه يسيطر على الموقف. صح 100%. هل اذا ظننا ان يعني العقل الواعي مسيطر على الموقف، العقل اللاواعي لا يقوم بالعمل؟ لا يقوم بالعمل 100%. دونك هيدي احدى الاسباب التي تؤدي الى الفشل. نعم. فساعتها دغري يلي بيكون متمرس وعنده خبره وعامل التنويم الايحائي الطبي دغري بتبين، وبنقول له للمريض نحن هون هيدي الطريقه حاليا منك جاهز، بس تكون جاهز انه فعلا ناوي تختبر هالطريقه هيدي بترجع، وبس يكون مقرر دغري بتمشي لوحدها. أكيد نحن منا بالتحدي، وأنه طالما أنه بده يعمل سيطرة على الموضوع ما ممكن يفوت ويسمح هو لعقله الباطني يساعده بالمعالجة. دكتور ستيفن، بعد خبرتك في هذا المجال، ما هي نسبة النجاح معك؟ سنعرف ما هي نسبة النجاح عامة، يعني بالنسبة للإحصائيات الرسمية. صح. على الصعيد الفرنسي أو العالمي. صح. وما هي نسبة النجاح في عيادتك؟ هلأ مثل ما قلنا أنه يلي منه مقرر في عنا نسبة فشل كبيرة. يلي هو منه مقتنع، يلي منه فعلا مستعد. يعني نسبة النجاح تعتمد على تجاوب المريض. صح. تجاوب المريض بالمجمل بحدود 60% نجاح عند كل البوبوليشن. نعم. بينما يلي مقرر وفعلا ناوي، أنا بقول تقريبا 90% 95% نسبة النجاح. عندنا نسبة نجاح بعد جلستين ماكسيموم 3. نعم. وبعض الأشخاص بيوقفوا بعد جمعة برجع بحس إنه عم ترجع تراودوا. أنا بقول لهم بعد أول جلسة بقول لهم بس تحسوا إنه عاوزين جلسة تانية بترجعوا بتتصلوا فيي بيقولوا لي هل فينا نرجع نعمل جلسة حكيم؟ صفى جمعة، صرنا جمعتين مرتاحين، بس عم ترجع تناوبني، عم برجع حس بهذا، برجع نعمل جلسة تانية بتروح 6 أشهر سنة. يعني عندي هلانية مرضى صار لهم سنة برجع بشوفهم لمعالجتهم الطبية للقلب، بقول له شو؟ بقول لي حكيم ممتاز، زملائي بدخنوا، مرتي بتدخن، ابني بدخن، بس أنا ما بقى بتعني لي شيء، كل شيء تمام.
نعم. إذا نسبة النجاح فعلا كتير عالية. نعم. بالنسبة لبقية التقنيات يلي هي بتعتمد مثلا هلا غير حل هو انه نطلب منه يدخن السيجاره الالكترونيه، ولكن يبدو ان لديها اضرار ايضا السيجاره الالكترونيه. ما عندنا البعد الكافي لنعرف انه شو مشاكلها على المدى البعيد. هلا اكيد اذا مريض ما عنده غير حل بين اثنين، انا بقول له اوكي تنقي السيجاره الالكترونيه على القليله بتوقف هالمشاكل اللي بتجي من الدخان، لكن الافضل انه يكون اخذ القرار ويقدر يتخلى عن الدخان اكيد. نعم. إذن ذكرت أنت نسبة النجاح 60% لا البوبوليشن كلها سوا. نعم. لمجمل السكان. نعم. هذا بعد سنة، بعد شهر، بعد شهرين، على 6 أشهر، بعد 6 أشهر، على 6 أشهر 60% نجاح. صح. ماذا بعد سنة؟ بعد سنة بتخف تنزل على 40%. نعم صح. لأنه وبعد في عامين هلا ما في بعد هلا بصعوبة نقدر نعمل. هلا عنا الدراسات للست اشهر وللسنة 40% بيكونوا على السنة بعدهم واقفين. نعم. صح. ولا يعودون ابدا الى التدخين بعد عام. الحياة مستمرة، الحياة انه يمكن يرجع يكون عندهم مشاكل، يرجع يكون في عندهم امور عائلية او امور خاصة. يعني نحن بنحترم رأي المريض، والمريض بالتنويم الإيحائي اهم شيء انه نحترم حريته، ويمكن بكره يرجع يقرر هو انه ما بقى بدي ارجع انا ادخن تلقائيا، فبنحترم رايه. وبس يرجع يقرر انه يوقف الدخان بنحترم رايه كمان. دونك هيدي كتير مهمه بالتنويم الايحائي، ما بنجبر المريض يعمل شيء خارج عن ارادته. نعم. كيف تتعامل انت كاختصاصي في الامراض القلبيه مع كل الأضرار الجانبية للتوقف عن التدخين؟ نعلم أن هناك أيضا الدواء. سؤال مهم. صح. نعم. معك حق. سؤال مهم. يعني تكلمنا عن التوقف عن التدخين عن جرعات النيكوتين الملصق، الباتش، العلكة، ولكن ماذا عن كل الأضرار الجانبية؟ يعني هناك لتوقيف التدخين. نعم. هناك الدوار، هناك الرشفة، يعني ككل حالة إدمان. هلأ معك حق 100%. إذا المريض عنده هالإدمان الجسدي ولازمنه نيكوتين بنعطيه نيكوتين. نحن هون هدفنا هو راحة المريض، ونكون نقدم له عدة العلاجات المناسبة ليكون مرتاح المريض. هيدا أهم شيء. معك حق إذا اضطرينا نعطيه نيكوتين، لكن أغلب الأحيان لما المريض بيوقف عن التدخين بيعوض بالأكل. نعم. وهيدي مشكلة عند المرضى. صح. بياكل كتير وبينصح. وأغلب المرضى قبل التنويم الإيحائي كانوا ياخدوا نيكوتين ويوقفوا بعد كذا شهر وكذا مشاكل، لكن ينصحوا وكانوا يعودون إلى التدخين بسبب مشكلة البدانة مثلا. صح. السحر، ما بدي أقول كلمة سحر لأنه في بتعطيها شوي، لكن مع التنويم الإيحائي المريض منه بحاجة ولا لا يأكل ولا لا يعوض بشي تاني ولا لا يكون معصب أو انتر بارانتيز مثل ما بيقولوا بفش خلقه بشي تاني أبدا. نعم. بيجي المريض بيقول لي حكيم ما عم باكل زيادة على اللزوم، ما عم حس حالي بدي أكل شوكولا أبدا، أي عوارض جانبية أبدا. نعم. هيدا هالافونتاج الكبير للتنويم الإيحائي، انه ما عندنا هالمشاكل يلي بتجي. كانت مثلا مريض واقف عند دخان يعصب، يكون الجو مكهرب بالبيت، يكون معصب مع شغله، يكون رفقاته يقولوا له زملائه يقولوا له لك يا اخي دخن بس روح ارتاح. مع التنويم الإيحائي بالعكس مرتاح المريض، رايقه معه. بيقول لي حكيم، بيقولوا لي ما عم يعرفوني زملائي شو عملت لي. بقول له ما عملت لك شيء، هذا انت هذا عقلك اللاواعي هو الذي قام صح. بحل كل المشاكل، لانه مشكله التدخين متصله اكيد بمشاكل اخرى لدينا. وربما قام العقل اللاواعي ببرمجه الأمن استتب الأمن الداخلي. دونك ما بياكل. نعم. وما عنده هالجوانب العوارض الجانبية. نعم. شكرا دكتور ستيفن حلو على كل هذه المعلومات القيمة والمفيدة بالنسبة لمستمعينا في الجزء الأول. طبعا ساعدتنا لكي نفهم كيف يقوم التنويم الإيحائي في التوقف، في مساعدة الشخص في التوقف عن التدخين. ستبقى برفقتنا للإجابة عن أسئلتهم التي وصلتنا إما على رقم الواتساب التالي. أنا سأقرأ كل الأسئلة الخطية إذن التي تصلني على هذا الرقم 0033 6072 94972.
أو على رقم الهاتف عند كاتيا سعد في قسم التنسيق. على هذا الرقم إذن تستطيعون الاتصال بكاتيا 003369323314. هناك أيضا أسئلة وصلتنا على صفحة الفيسبوك الصحة المستدامة، أيضا سنطرحها عليك دكتور ستيفن وسننتظر أيضا الإجابات منك. شكرا فانيسا، شكرا كاتيا، شكرا لكم مستمعين على المتابعة والتفاعل معنا. نعود إليكم بعد هذه المحطة الغنائية.